أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل. وقل جاء الحق وزهق الباطل. وقل جاء الحق وزهق الباطل. إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل. إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.